اهلا بكم في قناة اصل الحكاية مع حسن سعيد. في البداية لو انت اول مرة تدخل على القناة اعمل اشتراك دلوقتي عشان يوصل ليك كل جديد. على مدار فترات منذ تولي الكابتن حسام حسن مديرا فنيا لمنتخب مصر لم تهدأ سواء الصحافة أو الأحاديث التلفزيونية عن علاقة لاعبي المنتخب مع كابتن حسام حسن، وكان آخر هذه الأحاديث اللقاء اللي ظهر فيه كابتن حسن شحاتة على قناة DMC في استضافته ببرنامج الكابتن مع أحمد حسن. وتعليقا من كابتن حسن شحاتة على تصريحات كابتن حسام حسن خلال جلسته مع الصحفيين اللي اتعقدت الأسبوع الماضي، واللي قال فيها كابتن حسام للصحفيين وقتها إن لا يوجد هناك لاعبين في الدوري المصري تستحق الانضمام للمنتخب المصري خلال الفترة الأخيرة، وإن إيه حلو شايفينه في مباريات الدوري المصري والباص بيكون غلط أصلا والأمر أصبح صعب للغاية. قال كابتن حسن شحاتة تعليقا على حديث حسام حسن: أنا واحد من الداعمين لحسام حسن وطلبت بتعيينه مديرا فنيا لمنتخب مصر كي يحصل على فرصته، خاصة بعد فشل تجربة المديرين الأجانب. حسام حسن خدته الحمية في تصريحاته. كلام حسام حسن معناه إنه مش شايف حد ينفع لمنتخب مصر، وده له تأثير وحش على اللاعبين. مضيفا حسام حسن هيتعامل مع اللعيبه ازاي بعد تصريحاته ان الدوري المصري لا يفرز لاعبين دوليين. ووجه كابتن حسن شحاتة رسائل الى كابتن حسام حسن بالنصيحه وقال له: انت قادر تمرن اللعيبه توصل بيهم لمستوى انت لم تتوقعه، انت لازم توقف اللعيبه على رجليها، خاصه ان لك خبرات مع الانديه ومنتخب الاردن، لازم تكون فاهم وحدق شويه وما تتكلمش عن اللعيبه بالشكل ده. وتابع: اتحاد الكره اعطاك الفرصه بتدريب المنتخب بعد كل المديرين الأجانب اللي تولوا تدريب المنتخب، مفيش مدرب مصري ما مسكش المنتخب وخد بطولة، وانت كمان لازم تاخد بطولة مع المنتخب. كده وصلنا للنهاية، ما تنسوش تدعمونا بلايك للفيديو والاشتراك في القناة عشان يوصل ليكم كل جديد. كان معكم حسن سعيد.